السلام عليكم، مساكم الله بالخير وحياكم الله من جديد. اليوم عندنا قصة جديدة أحداثها شيقة وممتعة، ولا روان أنها القصة فاضل وذكر لنا بعض التفاصيل والأحداث الغريبة خلال تواجدهم في أحد المناطق البرية، وهذا المكان سبب له هو واثنين من أصدقائه كانوا متواجدين معاه رعب وخوف، وعاشوا في ذاك المكان ليلة كانت من أصعب الليالي. بس لا تنسى تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات وتضغط على زر الإعجاب وتنشر هالمقطع للناس اللي حولك. وكالعادة ما نبدأ أي قصة إلا بداية بذكر الله سبحانه وتعالى، ونقول كلنا لا إله إلا الله، ونثنيها بالصلاة على النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. بعدها نقول بسم الله، نبدأ قصتنا لليوم. طبعا فاضل من أهالي مدينة حفر الباطن، وذكر لنا بأن أحداث وتفاصيل هذه القصة صارت في عام 2017. يقول يومها كان عندي واحد من أخواني اللي أصغر مني مباشرة انقبل في أحد الدورات العسكرية في مدينة الرياض. بعد ما تخرج من هذه الدورة استأجر شقة خاصة بعزوبية. فالوالدة طبعا يوم قرب رمضان وذا راحت واشترت بعض الصحون والقدور والأشياء هذه. أنتم عارفين يعني حرص الأمهات على عيالها، خاصة اللي صار في مثلا منطقة ثانية بالحالة. فيقول جهزت بعض الأكل والأشياء يعني المجمدات من السمبوسة والحاجات هذه، وطلبت من عندي أني أروح أوصلها له. فيقول أنا أمانة استثقلت المشوار، يعني شوف أن المشوار من حفر باطن إلى الرياض يعني قرابة 500 كيلو، فالموضوع شوي متعب. فكرت أمانة أني أروح أرسله عن طريق شركات الشحن، لكن الوالدة وضحت لي أنه راح يكون يعني عليك بالبداية سعر الإرسالية بيكون كبير، لأنه فيه يعني قدور وأشياء بترسل، فراح يكون فيه وزن. والشيء الآخر يعني الأشياء مثل هذه المجمدات من ناحية السمبوسة وذا ممكن تخرب. فيقول أنا طحت يعني بين نارين ما عاد أعرف وش بسوي، أنا ما ودي في المشوار هذا أبدا. يقول طبعا رحت وبلغت أخوياي والناس اللي يعرفونهم، أنه بحيث أنه حصلت أحد من أخويانا أو حصلت ناس يعني أنتم تعرفونهم في أحد طالع مشوار للرياض وذا بلغونا. فيقول حصلت يعني بعدها بكم يوم واحد من أخوياي كان متواجد في القصيم، ويقول أنه يبي يعني بيروح للرياض عنده شغل يخلصه. فيقول طبعا طحت عليه وكلمته تكفى يا ابن الحلال، افزع مع اخوك هالفزعه وما ادري ايش، واقنعته ان نتواجه انا وياه في مدينه الارطاويه نفسها، اعطيه الاغراض وبعد كذا هو يتوجه يكمل طريقه الى الرياض. اخوي هناك راح يستلم الاغراض منه. فيقول وافق. يقولوا فعلا في ذاك اليوم قال لي ترى انا راح امشي وبمشي شوي متاخر، يعني تقريبا من بعد العشاء بساعه ساعه ونص. فقلت له ما عندك أي مشكلة. قال أنت حرك، يعني تقريبا من اتصل عليك وأقول أنا حركت أنت حرك أيضا. قلت له بسم الله. يقولوا فعلا رحت جالس مع أخوياي في الاستراحة وانتظر اتصال خوينا ذاك، يقول اتصل علي وبلغني أنه حرك الآن. كانوا جالسين معي اثنين من أخوياي ذولا يعني يروحون ويجون دائما معي. فقلت لهم وش رأيكم يا الربع، مشوار يعني سريع ما احنا متأخرين بإذن الله، صد رد زي ما يقولون، نبي نروح ننزل لنا أغراض في الأرطاوية وبعد كذا نرجع. يقول أنا حتى مشوار إلى الأرطاوية حسيت أنه ثقيل، لكن معي الشباب ذولا يعني خلوني مع السوالف والضحك والوناسة نقطع الطريق ولا نحس فيه. فوافق. يقول فعلا وتوجهت للبيت، رحت حملت الأغراض مباشرة، أخذت الحاجات هذه اللي جابتها الوالدة وحطيتها في السيارة وتوكلنا على الله. طبعا ضحك وسوالف وما أدري إيش إلين يقول وصلنا الأرطاوية. يقول هناك تواجهنا مع خوينا ونزلنا الأغراض، حملناها من سيارتنا إلى سيارته هو، ويقول أعطيته طبعا رقم أخوي علشان إذا وصل هناك يتصل عليه. يقول ورجعنا. فيقول مباشر ما جلسنا في الطاوية نهائيا، دورنا فوق تحت ورجعنا باتجاه حفر الباطن. يقول وكملنا طريقنا إلين تقريبا أقبلنا على منطقة برية كان اسمها أم رقيبة. فيقول خوينا اللي جالس ورا قال الربع ودي بدورة المياه. فقلت له خلاص هذه قدامنا المحطة. قال لا إلا أقف عند المدخل. طبعا المدخل هذا يقول كان يعني سابقا يستخدم في مهرجان نفسه اللي هو مهرجان الملك عبد العزيز للإبل، فمسوي له بوابة كبيرة وما أدري إيش. يقول قلت لهم إلا يعني أقف عند المكان هذا.
يا ابن الحلال وش عندك؟ قال يا ابن الحلال وش بيضرك فيه؟ بتاقف ويمكن اروح اكتب لهم ذكريات. شوف الحين الجدار هذا كله مليان ذكريات، كل واحد كاتب له ذكريات ابو فلان وذكريات اليوم الفلاني وحاطين. قلت له يلا لا تطول علينا. يقول طبعا راح اكرمكم الله يقضي حاجته. بعدها قال الربع وش رايكم ناظروا حنا عند البوابه وفي طريق اسفلتي، وش رايكم نعس الطريق هذا؟ انا يقول بالنسبه لي يعني مشيت مع طريق حفر الباطن هذا الرطاويه كثير، ومن سنوات كنت امشي ايضا يعني يوم كان الحفل متواجد في المنطقه نفسها، لكن يقول ما فكرت بيوم من الايام اني ادخل داخل المهرجان نفسه. فما اعرف يعني وش متواجد داخل ذاك الشارع يعني كم طوله، متى ينتهي بالضبط ما اعرف. فقلت لهم يا ربع ما لنا حاجه في المكان، خلونا نتوكل على الله. يقول طبعا خوينا اللي نازل من السياره قال ابن الحلال لا تصير جبان وما ادري ايش، نبي نعس الطريق قريب، بس نبي نشوف وش نهايته وش فيه. المكان ذا يعني نذكر انه سابقا للمهرجان والسباقات، فخلنا نشوف يعني نعس الارض وش فيها. يقول خويني طبعا اللي راكب جنبي قام يعزز له ايضا، ويلا يا ابن الحلال وما ادري ايش لا تخاف، ما احنا مطولين كلها دقائق بس، من 5 ل10 دقائق وحنا متوكلين على الله نكمل الطريق للحفر. قلت يلا شعركم هداية الله اركب. يقول ركبنا دخلنا. يقول مع ذيك البوابة، طبعا البوابة ما فيها بيبان فقط شارع. يقولوا فعلا دخلنا. هنا يقول احنا وقتنا يوم وصلنا للبوابة هذيك حول الساعة 11 في الليل. فكبست يقول نور السيارة العالي، طبعا معنا هايلكس. يقول تلفت وحنا نمشي ما احنا مسرعين، لكن يقول طريق الاسفلتي مو هو طويل ايضا. اخذنا شوي هناك. يقول كني لمحت يعني كلب على اخر طرف نور السيارة. فقلت يا الربع هذاك وشو اللي يمشي؟ كني المح لي شيء يتحرك. قالوا شكله كلب، قرب من عنده بنشوف، يمكن راعي حلال بهالمكان ولا من هالكلاب الضالة نبي نعفسه بمكانه. وش لكم فيه؟ قال ما عليك قرب لا تخاف. يقولوا قربت من عنده. يقولوا يوم قربت إلا فعلا مجموعة كلاب التمت على ذاك الكلب. يقول كأنهم يعني جالسين يحرسونه. فهنا بدأ خوينا اللي راكب وراء فتح طبعا الشباك وبدأ معاه علب موية. يقولوا بدأ يرمي علبة الموية باتجاه ذيك الكلاب. يقولوا ضرب واحدة من الكلاب. يقول يوم ضرب واحدة من الكلاب الكلب ذاك انطلق، الكلاب الباقية يقول انتشرت. فقال يا ابن الحلال اسرع امشي. يقول انا مشيت ما ادري يعني وش نهاية الموضوع يعني. قالوا ابن الحلال خلينا نروح نستانس ننبسط نغير جو، ما دام جانا هالكلب هذا بهالطريق تونس فيه يا ابن الحلال، كنا مجربعين ندور لنا جرابيع ما لقينا هالجرابيع، لقينا هالكلاب هذه، خلينا ندعس وراه نشوف ايش وراه. يقول حنا انا ماشي. يقول ما اقدر اقول لهم لا، انا اللي طلبتهم يجون معاي، لكن ما توقعت هذا الشيء والسيناريو راح يصير، فخلاص بتحمل. يقولوا فعلا مشيت. هنا يقول يوم اخذنا شوي اقبلنا، يقول ذاك الكلب وقف بلحظة. يقول ما ادري وش اللي صار. يقول من الكلب ذاك كنا نلحق وراه فتوقعت انه تعب. يقول يوم وقف وانا واقف من مكاني. يقول وقفت الان ما ابي اقدم باتجاهه ابدا. يقول يوم وقف الكلب وعطانا وجهه، كأنه يعني يناظر شيء ما ندري وش هو، لكن هو يناظر باتجاهنا وحنا واقفين بمحلنا ما تحركنا، الكلب يناظرنا وحنا نناظره. فيقول بلحظة ما حسينا الا فيه صارت خبطة بحوض الهيلكس نفسها ما ندري وش هو. يقول احنا نلتفت ورانا ما حصلنا شيء. خوينا يقول انا بالنسبة لي ما نزلت ولا فكرت، جاني لحظة خوف ورعب ما هي طبيعية. يقول خوينا اللي وراء هو طالع مع الشباك نفسه، يقولوا ناظر ما حصل شيء. يا فلان في شيء قال ما في شيء. حرك خلينا نشوف هذا وش عنده. يقول ما معاه علبة ثانية. يقول لا حسيت إلا يقول يوم ضرب ذاك الكلب، ضرب الكلب مع راسي. يقول أنا شفتها الآن. يقول الضربة جت براسه بالضبط. يقول ما أدري من وين جتنا الكلاب. يقول احنا فاتحين درايش السيارة ويعني الهواء كان زين وحنا حتى ما احنا مسرعين. يقول ما حسينا بلحظة إلا يوم بدأ انباح الكلاب يجينا من كل اتجاه. يقول يوم أقبلت علينا الكلاب يقول وطوقتنا. أنا يقول فعلا يعني بلحظتها خوف ما هو طبيعي،
لكن ما بتكلم قدام أخوياي خوفا من ردة فعلهم إنه جبان وما أدري إيش، وهذا الشيء ما ودي فيه. يقول أنا أضرب في أخوياي عادي. خوينا ذاك اللي ضرب الكلب يقول عيونه طايرة ويتلفت يمين يسار، يقول بلحظة ناظرني، يقول أنا يوم ناظرني قلت له ارفع الشباك. وارفع الشباك، ويقول أنا أرفع الشباك من عندي. الراكب يا الربع شو نسوي؟ قال حرك. شو نسوي؟ الحين هجمت علينا لا تقطعنا، هذا كلاب ضالة بهالبر، انحش. يقول فعلا على ما لفيت السيارة يقول ودورت ودعست لها، يقول أنا دعست ما حسيت بلحظة، يقول يوم سمعت ضربة بكفر السيارة كنا الكفر ضرب له حجر أو شيء ما أعلم من وين. يقول يوم السيارة حسيت إنها مالت. الحين أنا وش بسوي؟ الكلاب حولنا ونحن قادرين يعني نكمل الطريق، ما أدري وش اللي صار. يقول وأنا تشجعت، يقول بديت أصيح على ذيك الكلاب. يقول يوم الكلاب فجأة يقول اسكتت، لكن ما أتوقع أنها من صيحتي أنا. يعني يقول بعدها صار يعني صمت تام في المكان وأنا أصارخ. يقول الكلاب وقفت نباحها ولا أدري وش اللي صار. وبلحظة يقول وأنا أسمع تصفير كان في أحد حولنا، فتوقعت أنه ممكن يكون صاحب حلال والكلاب هذه حراسة للمكان نفسه. قلت زين أقل شيء يعني يكون صاحبها قريب يفكنا منها، بس عدد الكلاب كبير يعني ما أتوقع يعني وش الحلال اللي عنده يخلي عنده كلاب حراسة أكثر من 10. يقول أنتظر أحد يطلع، أنتظر أحد يظهر لنا قدامنا. يقول ولا أحد جاء أبد. وبلحظة يقول ذيك الكلاب يوم اختفت من عندنا. وأنا أنزل وطالع في السيارة، يقول يا الله شفت الكفر كأنه دايس على حجر أو شيء. يقول المهم أنه بنشر. وأنا ناظر في أخوياي يا عرب ما ينفع الكلام هذا، شيلوا ساعدوني، سالفة إني بأغير كفر السيارة الحالي صعب، والوضع أنتم ما ندري الحين بأي لحظة تهجم علينا الكلام، ما دامها انحاشت فبسرعة ساعدوني. يقول فعلا نزلنا كلنا، يقول تساعدنا خلصنا بنشر السيارة، يقول وحركنا من المكان. يقول أنا يوم حركت على لساني يقول بديت أسمي وبديت أتعوذ من الشيطان في ذيك اللحظة. يقول لين رجعنا للبوابة مسكنا الخط، يقول وكملنا طريقنا إلى حفر باطن. أطالع بأخوياي يقول بالطريق، أخوياي يعني جاهم صمت. قلت لهم يا الربع وش هاللي صار؟ قالوا والله ما ندري. يقول خويي طبعا اللي وراء ساكت ولا حتى يرد علي، اللي يرد علي فقط الراكب. معقولة هذه كلاب حراسة؟ سمعت صوت التصفير اللي أنا سمعته، فتوقعت يعني أشياء ممكن أنا سمعتها هم ما سمعوا شيء، فهنا تأكدت أنهم كلهم سمعوا الشيء اللي أنا سمعته. خوينا ذاك يقول ما رد إلى الآن ساكت. يقول وأنا التفت عليه كل اللي عيونه طايرة ولا يتكلم ويناظر الشباك. يا فلان يا فلان، يقول لا رد لي خبر أبد، بس تكلم قال خلوني بحالي. يقول كملنا طريقنا إلين أقبلنا على الحفر. يقول يوم أقبلنا على حفر الباطن ضحكت أنا والراكب يعني على الموقف اللي حصل معنا، خلاص يعني عدى الموضوع. جاتنا لحظة خوف كلنا خفنا أمانة، لكن الحين يعني قربنا من ديرتنا وأهلنا فحسينا شوية راحة وطمأنينة. يقول بوجهي نزلت كل واحد منهم عند بيته، وبعدها يقول توجهت لبيتنا. فيقول لقيت الوالدة جالسة تنتظرني ويعطيك العافية وما قصرت وإن شاء الله الأغراض تصل لأخوك ويفرح بها وما أدري إيش. يقول أنا انبسطت إن الوالدة يعني فرحت إن الأغراض هذه راحت لأخوي. يقول وأروح غرفتي أبي أريح، وأخذت واتصلت على أخوي وبلغته إنه هذا رقم خوي علشان بحيث إنه لو اتصل عليك ولا شيء تعرف الرقم ترد عليه. الرجال ممكن يجي حتى لو متأخر ينزل لك الأغراض ويتوكل على الله. يقول طبعا أنا انهيت الاتصال، بعدها يقول حطيت راسي على المخدة بينام. يقول طبعا حد علمي إني بديت أقرأ آية الكرسي، لكن يقول حسيت بلحظة تعب وما أدري أنا كملت الآية ولا لا. يقولوا نمت، وبلحظة يقول كأن أحد يصحيني. فيقول يوم صحيت أناظر ولا أنا بالبر
وأنا صاير لي يعني أرض حوالي كله علو، كلها رمال مرتفعة، وأنا صاير بالوسط. يقول أنا مستغرب. بلحظة يقول يوم جاني ذاك الكفر يتدحرج، أنا أضرب حالي بتحرك ماني قادر، أنا أضرب جسمي. يقول ولا جسمي الوسطي بالضبط إلى تقريبا سرتي، يقول كلها يعني مدفونة بالرمل. يقول يوم ذاك الكفر جاني، يقول ما عاد يمديني أسوي شيء لين بس أتذرب يديني. يقول أحط يديني على وجهي علشان ما يضربني الكفر بوجهي. يقول طاح الكفر جنبي شوي، يقول ما رفعت يديني عن وجهي. يقول ولا أخوياي اللي كانوا معاي في ذاك المكان حولي، هم أخوياي نفسهم اللي راحوا معاي للأرطاوية. فيقول أناظر فيهم كلهم يعني مستغربين وخايفين. يقول أنا الآن ما أدري أنا بلحظتها أنا في منام ولا في حقيقة ما أعرف، لكن يقول بلحظة، يقول يوم ذاك المكان والعلو كله طوقته الكلاب. يقول بلحظة ظهر من قدام وجهي شايب كبير، يقول شعره أبيض ولحيته بيضة. يقول بس الشيء الغريب فيه كانت حواجبه لونها أسود. يقول بلحظة يقول كني أشوف عيونه أو لا، ما انتبهت. يقول يوم المعت، يقول أنا يوم المعت خفت. يقول أنا قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لي أنت تتعوذ من عندنا، لكن أنت اللي جيت مكاننا وآذيتنا. يقول أنا ما أدري وش فيه، الكلام هو لي ولا الغيري؟ يقول ما أدري. يقول جيت برد ولا خويي نطق، خويي من اللي كان راكب ورا اللي ضرب الكلب. قال أنا ما أدري من أنتم وش فيكم علينا وش تبون مني وما أدري إيش. يقول أنا بلحظة أبي أتكلم ماني قادر، أنا أحس بالسؤال والكلام موجه لي أنا، لكن فجأة خويي انطلق، أبي أرد أنا الآن ماني قادر أتكلم. يقول ما انتبهت إلا يوم جاني حجر من وراء ذاك الرجال، كن حجر رماه من وراء أو في أحد وراه رماه. يقول وذاك الحجر جاء، يقول لين ضربني براسي. يقول أغمى علي، أنا فزيت. يقول ولا أنا منامي وأنا بغرفتي. فيقول قمت مرعوب وخايف ولا أدري وش اللي صابني. طلعت للصالة، يقول ما حصلت أحد، أهلي كلهم نايمين، ماني قادر الآن أرجع للغرفة، ماني قادر. يقول واجلس في الصالة أنتظر لين تقريبا دخل وقت صلاة الفجر. يقول وأجدد وضوئي وأقوم وأطلع أصلي في مسجد الحارة. يقول أنا طبعا يوم رجعت لمحت واحد من أخوياي اللي هو الراكب، لمحته طالع من المسجد. يقول وأنا أروح مسرع علشان أبي أتماكن قبل لا يدخل بيته. يا فلان، يقول ويلتفت علي، هلا وش فيه؟ قلت له يا ابن الحلال أنا نمت وليتني ما نمت، شفت لي كابوس غريب. يقول له قال أنت كابوس؟ أنت تقول لي كابوس؟ أنا شفت لي بلوى، أنا حسيت في أحد عندي في الغرفة وما أدري، يقول إلا شيء صحاني من منامي ويخنقني بقوة، أبى أتنفس ماني قادر، أبى أتكلم ماني قادر، وظليت على وضعي يمكن أكثر من 10 دقائق وأنا تعافر أنا وياه وما أدري إيش. يقول بعدها، يقول يوم فكني أتلفت يمين يسار، يقول أحس في شيء بغرفتي يتحرك معي لكن ما أعلم وش هو. يقول أنا يوم قصيت عليه الموضوع قال والله العلم عند الله أن البلاء اللي جانا هذا من ذيك الكلاب. قال يمكنها حوبة ذيك الكلاب، الله يبي يعاقبنا. يا ابن الحلال خلاص توبة. وبعد ما رجعت يقول حصلت الوالد جالس يضبط قهوته، فيقول جلست عنده وقصيت له الشيء اللي حصل معي هذا، وقلت له عن الموقف اللي حصل معانا في نفس الليلة، وأيضا الشيء اللي حصل مع خويي. فقال أنتم وش لكم بقى؟ مكان ما هو لكم وأنتم رايحين الحاجة يعني، وأنتم بليل ما أدري أنتم وش تحسون فيه يوم أنكم وصلتوا لذاك المكان، وخلاص يوم حصلتوا ذيك الكلاب امشوا خلوها، وش لكم يوم أنكم ترمونها وتلاحقونها؟ قال والله يا ابن الحلال إني ما أدري، بس خوينا فلان. قال فلان هذاك والله وجه المصايب، وكم مرة أنبهك أنك تبعد عنه. قلت يا ابن الحلال الحين ما احنا يعني أنا ماني فاضي موضوع يعني تفتح لي شيء قديم، خلاص حصل اللي حصل، ولكن أنا ما أدري الآن وش بسوي. قال أنت بس ما سويت شيء، ما رميت ما أذيت. قال أبد ما سويت شيء أبد، لكن أنا اللي كنت أسوق السيارة. قال بإذن الله ما راح يصيبك شيء، ويمكنها بس خرعة، والشيء اللي حصل معاكم هذا يعني كابوس
خوف، تفكير يعني بالشيء اللي أنتم سويتوه غلط، وعلشان كذا شفته في منامك. يقول أنا على أنه الشيء هذا فقط يعني تأنيب ضمير. يقول أتقهوى مع الوالد، وبعدها يقول لاني ما نمت زين. يقول رجعت لغرفتي وكملت نومي. يوم صحيت يقول انتظرت تقريبا حول صلاة العصر، صليت العصر وبعدها توجهت أبي أروح الخوينا الثاني اللي كان راكب وراء اللي هو ضرب الكلب. كل يوم جيت ودق الباب، كل يوم طلع أخوه. قلت له وين فلان؟ قال فلان من تقريبا من البارح من وصل وهو مقفل على حاله باب الغرفة. نسأله نبي نصحيه ما هو راضي، ويقول لا تكلموني وما حد له شغل فيني وما. طيب علموني ابن حلال وش اللي صار معه؟ تغير شيء؟ شاف شيء؟ يقول أنا جاء في بالي يمكن الحين أنا المنام اللي أنا شفته خوي ذاك يعني أيضا شيء نخنقه، فأكيد خوينا هذا اللي هو زي ما يقولون أساس المصيبة والمطمة سواه هو، أكيد أنه جاه بلوى عظيمة. فيقول طلع طبعا بعدها أبوه. قلت له يا عم إن الموضوع يعني اللي حصل معنا 1 2 3، وابدأ قص عليه الموضوع كامل. يا والله يا ولدي أنتم الشيء اللي أنتم سويتوه يعني حتى الأطفال ما يسوونه، أنتم ناس كبار وهذا يعني الشيء يصدر منكم. قلت عاد حصل اللي حصل، ولا تسويه زي ما يقولون مثل الوالد. الوالد ما قصر، أعطاني محاضرة الصباح بدري، قال لي بيصير خير، والله خويك ما هو راضي يفتح لنا الباب. قلت عاد عموما أنا بس جيت أتطمن وشوف يعني وش وضعه. يقول طبعا رجعت للبيت. بعدها تقريبا بيومين يقول يوم جاني اتصال من رقم غريب. يوم طبعا رديت إلا قال لي أنا فلان اللي هو أبو خوينا اللي واجهني وأعطاني طبعا بعد محاضرة. وش فيه وش اللي صاير؟ قال ابن الحلال خويك البارح مسير على مرقيبة رايح للمكان اللي انتم ذكرتوه. شلون؟ قال والله هذا العلم حنا ما ندري، لكن علمنا أخوه يوم كان معه، أخوه عيا إلا يخوي. يقول راح قام يتمشى بذاك المكان ونزل وترك السيارة. يقول بعدها يعني لقاه أخوه طايح على الأرض، أخوه منخرع، أخوه اللي أصغر منه ما يدري وش يسوي وجايبه بها يعني بهالبر. وفعلا إن الوقت بالنهار، لكن أخوه ما يدري وش ردة فعله، ما يدري وش صار معاه. كل يوم جاء ويصحيه صحى. يقول بعدها جاء وحطه في السيارة وهو يعني رجع مرة ثانية للبيت وجاء وعلمنا. يعني لو أنه رايح للحالة والله ما ندري أرضه من سماه. والله ما أدري وش اللي صاير، لكن على الشيء اللي ذكرته يمكن أخاف مسه شيء صابه شيء. قال ما ندري، لكن العلم سألتك أبي أشوف يعني إذا تقدر تجي معي ودي أخذه ووديه عند شيخ يقرأ عليه. قلت له أبشر، هذا زي ما يقولون خويي وحسبة أخوي ما راح أخليه. يقول وأحرك بالسيارة إلين جيت بيتهم. يقول وأركب معهم في السيارة وتوجهنا لأحد القراء والرقاة الشرعيين. يقول طبعا يوم وصلنا عنده وبدأ يقرأ عليه، جلس قرابة 10 دقائق وهو يقرأ عليه. أنا بالنسبة لي يقول أسمع القراءة وقد سمعتها سابقا الرقية الشرعية، لكن يقول بدأ يقرأ آيات يعني فيها أشياء تدل على السحر والجن ومدري إيش. يقول فجأة زي كذا يقول يوم نطق خوينا وبدأ يصرخ بطريقة يعني غريبة، ويقول وتفلت علي أنا وتفلت على أبوه وأخوه. يقول بدأ يضربنا من كل اتجاه. فيقول هنا طبعا بعد ما قدروا يثبتونه، يقول بدأ يسولف معه ذاك الشيخ. يقول بدأ يسأله فقال إنه آذاني وأنا تلبسته، وهذا شوف اللي جالس يقول أشر عليه، هذا بس لو إنه مسوي أي شيء من هنا ولا من هناك أصلا كنت راح يعني أذبحه في مكانه، لأنه هو اللي جابهم لي في ذاك المكان، هو اللي جاء بسيارته ودخل في مكاننا. يقول أنا يوم قال الكلام هذا يقول ونفذ من مكاني وأنا أنطلق، يقول وأطلع مع الباب وانتظرتهم عند السيارة. يقول ولا أعلم بعدها ولا فكرت أني أسألهم، لكن يقول يوم أخذت قرابة النص ساعة 45 دقيقة، يقول يوم اطلعوا يقول أنا أضرب خويي معتفس
ووجهه متغير. فسألت أبوه، قال إن شاء الله أموره يعني صارت زينة، وعطانا الشيخ ماء وزيت وما أدري إيش بيستمر عليه، ونبي نحاول يعني نقرأ عليه سورة البقرة ونشغلها في البيت. هذا الأشياء اللي ذكرها الراقي. يقول أنا فعلا بعدها رجعت يعني معهم إلى البيت، أخذت سيارتي وتوكلت على الله باتجاه بيتنا. فيقول جلست في البيت قرابة الأسبوع ما طلعت منه أبدا، حتى صلواتي كانت في البيت. فيقول يعني كنت منخرش وما أعرف، ممكن بأي لحظة يعني شيء يظهر لي في طريقي، شيء يترصد لي، ممكن الشيء اللي تلبس خويي ذاك ممكن يتلبسني أنا. فيقول سبب لي رعب ما يعلم فيه إلا الله سبحانه وتعالى. ويقول من بعدها الوالد درى عني بالشيء هذا، دخل علي في غرفتي وبدأ يعطيني يعني من المحاضرات، وبدأ يذكرني بأشياء يعني في الدين وما أدري إيش، وأنت يعني لنت ما عندك عذر شرعي وما أدري إيش، وأمورك زينة الحمد لله وما صابك أذى، ليش تصلي في البيت وما لك صلاة في البيت. يقول بدأ يعني يذكرني بأشياء كثيرة. فيقول هنا طلبت من الوالد أنه يعني كل ما راح للمسجد في أحد الصلوات أبى أروح معه. يقول أنا خايف، يعني أنا فعلا أنا رجل وقتها، لكن صابني خوف يعني ورعب ما هو طبيعي من ذاك الشيء اللي كان متلبس خويه. فيقول التحذير جاني بشكل يعني ما هو طبيعي. أخذت من بعدها عهد على نفسي أني ما أدخل أماكن يعني في الليل. أخوياي يبون يغامرون، يبون يكشتون في الليل ويستكشفون مكان يعني، أو يجون يعني المكان فيه حيوانات يؤذونها، حتى يعني أنهم بعض الأحيان يطلعون يروحون يدورون الجرابيع. يقول أنا ما أطلع معهم نهائيا. أخذت على نفسي عهد ووعد أبدا ما عاد يتكرر معي هذا الموقف. والله يحفظنا حنا وياكم من كل شر ومكروه، ويبعد عنا الجن وأذاهم. هنا حنا وياكم وصلنا إلى نهاية القصة. أتمنى أنها أعجبتكم واستمتعتوا بتفاصيلها. وإذا كان هذا المقطع يستحق الدعم لا تبخلون علينا بالإعجابات، وأيضا نشر المقطع عند أكبر عدد من الناس اللي يحبونكم ويعزون عليكم، وأيضا الناس اللي حواليكم. وتنبيه بخصوص الاشتراك في قناة اليوتيوب وتفعيل زر التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد. وبالنهاية أذكر نفسي وإياكم بكفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وتمسون على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.